السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم نشارك معكم صباغه اقتصاد ديال الشعر، تتخرج اللون غزال، تيجي زوين، وبغيت نشارك معكم راه تتجي زوينة ومقادير جد اقتصادية ديال ولاد الشعب. هاد الصباغه هادي نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هاد الصباغه راه معروفة كامل، كنا تنديروها شحال هادي بكري. هنا غادي نحتاج البنات واحد نص كاس ديال الزيت، يمكن لكم ديروا الزيت بلديه اللي عندكم ديروها. عندي جوج بيضات، عندي نسكافيه ديروا معلقه كبيرة، عندي الغبرة ديال تيكاباج، عندي تيكاباج نمره 9 تبدلت بنات الماركة، ما بقاش ديك الماركة اللي كانت شحال هادي بكري تتخرج اللون بالزربه. هادي واخا بدلوا قرعه داكشي، ولكن داكشي ديال بكري ما تيبقاش كيف دابا. عندي صابون البلدي صافي، هادشي هو غادي نحتاج. وعندي خرقوم البلدي يزيد حتى هو باش يعطينا اللون. غناخذ البنات واحد الاناء غادي ندير فيه هاد المكونات كاملين، غادي نخلطهم، ندير كلشي في دقه واحدة نخلطهم. هاد الصباغه البنات راه تتجي اقتصادية وزوينه، هي يعني كنا تنديروها من بكري ماشي عاد. انا البنات والله ما نكذب عليكم، شريت صباغه غالية درتها، فاش درت على الشعر ديالي وصايبتها كيف تنصايب صباغه عادية، درتهم صافي. فاش غسلت شعري لقيته كله تقطع ليا من القدام كله ولا مقزب، كله الشعر ديالي ولا من القدام كله صغير صغير، والحمد لله دابا راه كبر ما بقاش كيف الاول. الصباغ غادي نشريهم وفي الاخر ما تيصدقوا لياش، تنجرب هادي تلقى عليهم الراحة. هاد الصباغه هادي تنديرها تلقى عليها الراحة. وكاين تيقول لك راه تتحرش ليا الشعر، كاين كل واحد دابا شنو تيقول. هذاك الشيء البنات تيبقى على حساب الشعر ديالكم، كاين اللي تيديرهم وتدير ليه حتى حاجة، كاين كل واحد والشعر ديالو كيف داير. صافي هنا تديروا البنات المكونات كاملين بحال هكا وتتخلطوهم مزيان، وساعتها تبقاو تطبقوهم على الشعر ديالكم. يعني راه الطريقة راه ساهله وما تتاخذش بزاف الوقت عندكم. انا البنات راه درتها في الصباح وما غسلت هكا، ما غسلت شعري حتى العشية، يعني الوصفة راه ساهله. وبالنسبة للبنات الغبرة لا بغيتو ما بغيتوش ديروها كاع ما ديروها، ديروا غير التيكاباج. ولا كان شعركم قوي ديروا جوج قراعي باش يخرج لكم اللون مزيان. انا شعري ما قطعت منه ما بقاش كيف شحال هادي طويل، قطعت منه داكشي علاش درت وحده. ملي كان شعري شوية كبير، كنت كبير وقوي، تندير جوج قراعي وتنزيد معاهم حتى الغبرة. الغبرة البنات حتى هي تزيد تعطي اللون حتى هي اكثر، دغيا تتسربي تتعطي اللون، ما تتعطلش كاع معكم. واللي ما عندوش غبرة يدير غير هذوك، يدير جوج قراعي. هي جوج قراعي، كان شعرك شوية، كان شعركم صغير ديروا غير قرعه، كان قوي راه ديروا جوج. صافي البنات تنعاود نسد هذيك، صافي خويتها النص ديالها بحال تقريبا درت معلقه صغيرة. صافي تتخلطوا المكونات مزيان بحال الشكل البنات، تنخلطوا كيكة، غير زدنا ديك الصابون البلدي والتيكاباج وخرقوم، تجي كيكة نيشان. مرة مرة ما فيها باس الواحد يفرح راسو ونتهلاو في راسنا شوية، ماشي مشكل. صافي البنات تنخلط بحال هكا كيف تتشوفوا بحال هكا الطريقة، ونتمنى تعجبكم الطريقة اللي كنت نديروها بكري. انا بغيت نشاركها معكم، نعاود نفكركم اللي بغى يديرها راه زوينة. وتتبقى البنات على حسب نوعية الشعر، كاين تيقول لك تتحرش وكاين تيقول الحمد لله انا بعدا بخير الحمد لله تدير ليا حتى حاجة. صافي البنات نخلط بحال هكا مزيان، ومن بعد البنات تشدوا شعركم تتمشطوه مزيان، تتبقاو تبداو اما من التحت اما منين بغيتو نتوما، تبقاو تعزلوا هكا بشوية بشوية، وتبقاو تدخلوا هكا في الزغبه ديال الشعر، الجداد ديال الشعر، تبقاو تدخلوا ليه الصباغه وتبقاو غاديين غاديين وتتهبطوا، تدهنوا ديك الزغبه كاملة وتعاودوا ثاني الصف الاخر وتبقاو غاديين، وديروا الصباعيات في يديكم البنات باش يديكم ما يتوسخوش بالخرقوم. وتتخلوها البنات من 5 سوايع حتى 6 سوايع، نتوما تتحكموا في اللون اللي بغيتو، واش غامق ولا فاتح وصافي. وساعات تغسلوها، غير ردوا البال مع العين ديالكم تقيسوها ولا شي حاجة. ونتمنى تجربوها الطريقة راه تيجي زوينة، ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.